وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب، فكن راضيا ترضي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد العزيز محمد أحمد إبراهيم السلاوي. هنكمل السلسلة بتاعت الهيستوري اكزامينيشن. الليلة إن شاء الله هنتكلم عن abnormal heart sound and galoprism. في نهاية المحاضرة إن شاء الله هتكون قادر إنك تعرف كل abnormal heart sound. What do you know about the heart sound؟ طيب نحن اتكلمنا في المحاضرة اللي فاتت عن normal cardiac cycle. اتكلمنا عن abnormal GVB wave، ال A wave وال V wave وال C wave and other waves. ممكن ترجع الفيديو الفات ان شاء الله عشان تعرف الحتة دي. كان الرسمة دي هي طلعنا بيها من خلال الفيديو الفات. نراجع حاجات مهمة بس بسيطة عشان نقدر نشرح درس الليلة. زي ما قلنا انه الهارت سايكل كان فيه 4 ستيج: ventricular filling, isovolumic ventricular contraction, ventricular ejection, isovolumic ventricular relaxation 1 و 2 و 3 و 4. عرفنا انه في ستيج 1 and 2 البولماري والاورتيك فالف بتكون قافلة، تفتح في ستيج 3 اللي هي الفنتريكال ايجكشن، وتقفل ايضا في فيز 4 اللي هو ايزوفولوميك فنتريكال ريلاكسيشن فيز. بالنسبة للمايترال والترايكاسبيد فالف بتكون العكس تماما، انه في ستيج 1 بتكون مفتوحة، ستيج 2 و 3 و 4 بتكون قافلة. ستيج 1 الفنتريكال فيلينج. الفوليوم كنا اتكلمنا عنه بالتفصيل، البريشر اتكلمنا عنه بالتفصيل. الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند والثيرد هارت ساوند والفورث هارت ساوند ده هو الدرس المهم بتاعنا بتاع اليوم. نحن عرفت انه الفيرست هارت ساوند is a normal sound and second heart sound is normal sound. الثيرد and fourth دايما دي شنو؟ abnormal sound. بالنسبة للفيرست بتكون مع بتطلع مع closing of the mitral and tricuspid valve، والسكند بتكون مع closing بتاع الاورتيك and pulmonary valve. يعني الثيرد دايما بيكون في ستيج 2 ايزوفولوميك ventricular contraction بدايته، وستيج 4 اما second heart sound بيكون مع ستيج 4. بالنسبة للثيرد heart sound or fourth heart sound، الثيرد heart sound تطلع 200 due to rapid ventricular filling. أما بالنسبة للfourth heart sound due to contraction of the atrial against the ventricle. يعني الثيرد هارت ساوند انه بيكون الفنتريكل بتاعنا يا اما يكون دايركتد فنتريكل ومعاه رابid ايجكشن، اما فورث هارت ساوند بيكون في مثلا او مايترال ستينوزس او تراكاسبيد ستينوزس او هايبرتنشن، فبيؤدي انه الاتريال بيكون بيعمل كونتراكشن اكتر من المطلوب. طيب النورمال هارت ساوند زي ما قلنا اس 1 و اس 2. abnormal heart sound عندنا في abnormal heart sound في S1 و S2 في حاجات تانية other. بالنسبة ل S1 S2 بتكون يا إما تكون loud أو تكون soft، أما بتكون في الأذر عندنا حاجة اسمها S3 زي ما قلنا، S4 triple and galoprism، عندنا كليك، وعندنا prosthetic sound. بالنسبة ل S1 و S2 دي أهم abnormal sound، أهم abnormal heart sound ممكن تلاقيها loud و soft. بالنسبة للأذر دي هنا دايما بتكون السماع بتاعها بيكون واضح، اما بالنسبه للأذر حتى الكونسلتنت وبعض الاحيان الريجسترار وبعض الاحيان الكونسلتنت ممكن يعني يختلفوا في ارائهم في الاستماع له. ممكن زول يسمع حاجه ويقول لك هذا ما سمعته، فالسمع بتاعه دايما بيكون بيكون صعب، اما ده بيكون دايما بيكون واضح. طيب السوفت واللاود، واحد بيسالني انت قلت لي اهم اصوات الاس 1 والاس 2، طيب انا كيف احفظهم؟ دايما في ناس طلبه كتار بيلخبطوا في اللاود اس 1 واس 2 والسوفت اس 1 اس 2. بتاني اقول الحاجه دي لاود، بتاني اقول الحاجه دي سوفت. ممكن اشرحها بطريقه سهله جدا، ان انا المثال ده ممكن اشرح به معظم الحاجات المهمه في الابنورمال هارت ساوند.
الفالف زي ما قلنا هو عبارة كأنه باب موجود بين الاتريال والفنتريكل أو بين الفنتريكل والبلمري أو باقي البودي بتاعنا. الباب ده بعض الأحيان المفروض يكون مفتوح بعض الأحيان المفروض يكون مقفول حسب الكاردياك سايكل بتاعتنا. احنا قلنا عندنا اتكلمنا عن البولمنري، قلنا حسس S1 عبارة عن closing of the mitral and tricuspid. طيب الكلوزنج بتاع الميتال tricuspid ممكن تكون لاود ممكن تكون سوفت. طيب متى تكون لاود؟ مثال بسيط، الباب بتاعنا ذاته إذا الباب بتاعنا حصل له اتصدى بالجنبات يبقى الباب مصدي، ألا هو نحن بنشوفها في الاستينوزيس. بيحصل شنو؟ طيب تيجي انت تفتح الباب، بتحاول تفتح الباب، الباب مصدي، فالقوة العادية بتاعتك ما بتنفع معاه، تضغط عليه بقوة شديدة خالص، فبيقوم الباب مع الضغط الشديدة بيقوم بيفتح معاك فجأة مع الفتحة بتاعت الباب، إنه الباب بيضرب في الجدار اللي جنبه أو زي ما يقولوا في السودان الحيطة الجنبها أو الجدار أو. طيب الفتحة الشديدة دي والضربة الشديدة دي تعمل لك صوت، بتاعت الضربة تكون قوية، على شيء بتخلي لك الصوت لاود. طيب متين كمان أنا بفتح الباب شديد أو بفتح بقوة برضو لما أكون مستعجل، فبفتح الباب بسرعة عشان ألحق الحاجة اللي ألحقها. طيب إذا أنا من الكلام اللي قلته إنه ال abnormal heart sound متين بتكون لاود. أول حاجة لما يكون عندي mitral أو tricuspid stenosis ألا هو الباب المصدي، فالدم بيدفع بقوة، الفالف تفتح بقوة في النهاية تعمل لك loud heart sound. 200 بتكون الحالة الثانية إنه عندنا short diastolic time، دي الحالة الثانية بتاعتنا، إنه الدم بيحاول يمشي سريع فبيفتح الفالف بقوة بيعمل لك loud heart sound. بالنسبة للسوفت أو الصوت يكون واطي 200 بنلقاها. طيب برضه بنلقاها في حالتين، أول حاجة إذا أنا ما مستعجل إني أمشي على حتة معينة فبفتح الباب على راحتي وبقفله على راحتي فيكون الصوت واطي، أو الحالة الثانية إنه في مشكلة في الباب ذاته فما بتخليه يقفل زي الناس، فمهما كان سويته بقوة أو بالراحة في النهاية هو ما حيقفل زي الناس أو ما حيقفل بطريقة صحيحة، فما حيكون في صوت بتاع الضرب أو الصوت العالي. إذا الصوت هتكون في ال في البريلونج أو اللونج ديوريشن اوف diastolic تايم، أو الحالة الثانية عندنا مشكلة في الفالف في حد ذاتها. ده بالنسبة للمايترال وترايكاسبيد. طيب إذا نحن عرفنا المايترال في الاس 1 خلصناها، عرفنا 200 بتكون لاود على هي بنشوفها في المايترال ستينوز أو ترايكاسبيد ستينوزيس، أو في الشورت شورت ديوريشن فنتريكال ديوريشن الفيلينج بتاعه. طيب طيب بالنسبة للصوت برضو عرفناها لما يكون عندنا مشكلة في الفالف في حد ذاتها، أو إنه يكون عندنا شورت لونج ديوريشن. طيب بالنسبة للإس 2 نفس الكلام اللي قلناه، الفرق الوحيد فيه إنه في الإس 2 نحن عندنا بريشر خاشي بالجهة الثانية، بريشر ضاغط عليك بالجهة الثانية على هو البريشر بتاع الأورطة أو البلمري، ما زي الفنتريكل، لأنه في الفنتريكل عندنا ايزوفاليك ريلاكسيشن فيز فما في بريشر بيكون بيضغط عليك. فبيحصل شنو؟ نفس الطريقة هنا في الباب، أنت هنا بتحاول بتدف في الأورتيك ستينوزس لكن في بريشر في واحد بيدف بالجهة الثانية، فلما أفتح الباب شديد ما حيضرب، ما حيعمل صوت لاود ساوند. ليه؟ لأنه في واحد بيضغط عليك بالجهة الثانية ألا هو البريشر الجاي من الأورطة أو البولمري ارتري. فهنا العكس، في الأورتيك ستينوزس أو البولمري ستينوزس بيكون عندنا سوفت هارت ساوند وما لاود. طيب دول أهم abnormal heart sound. بالنسبة للأذر اس 3 واس 4 عرفناها. الجالوب ريزم، الجالوب باخذها من جالوبينج أي جري،
قالوا بريثم يعني إنه الصوت يكون زي صوت حوافر الحصان أو الجري بتاع الحصان. تسمع زي صوت الجري بتاع الحصان لما تضرب الحوافر بتاعته. ده تجي من شنو؟ إنه الزول عنده ساينس تاكيكارديا معاه يا اس 4 يا اس 4 أو اس 3. بالنسبة للكليك في ايه اللي كليك وميت كليك. بالنسبة للميت كليك بتحصل دائما في البروستاتيك فالف للمايترال. طيب كيف بروستاتيك فالف؟ يعني نحن عندنا الفالف بتاعنا فالمفروض يكون مقفول. المايترال اوتر المايترال فالف البروستاتيك مايترال دي فتكون قافلة. المايترال برولابس اسف فتكون قافلة. لكن طيب زي ما قلنا المفروض تكون قافلة. لكن المايترال فالف المفروض تكون قافلة. لكن في during the contraction phase of the ventricle البريشر بيزيد شديد. وهو اصلا الفالف بتاعنا ماله عنده مشكلة. ففي الميد تايم اوف contraction phase المايترال بتفتح زي المظلة، تفتح لورا بسبب البريشر العالي بتاعنا اوف بلاد، فبيعمل ميد كليك. البروستاتيك ساوند زي ما قلنا إن البروستاتيك ساوند is abnormal sound and it is non-biological valve. non-biological. لما نعمل بروستاتيك فالف بيكون في عندنا بروستاتيك ساوند. طيب كده ان شاء الله نكون خلصنا معظم الابنورمال هارت ساوند. في فيديو جاي هنتكلم عن ميرمر بصورة مفصلة بإذن الله. ان شاء الله ما نكون طولنا عليكم. ثانك يو فيري ماتش. جزاكم الله خير. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب شير and like. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.